يا حبيبي يا شريف، مش ممكن بجد، بحبك قوي. هو ايه اللي مش ممكن يا حبيبتي؟ مش ممكن اللي انت عامله ده كله. ايه كل ده؟ هو انا عندي كام صف في الدنيا دي كلها؟ تسلم يا حبيبي، ربنا يخليك ليا. بصي بقى، انا النهارده قررت ان انت تبقي برنسس، اوكي؟ انا عملت كل حاجه، مش هتعمل حاجه غير ان انت تقعدي على الكرسي. بس ايه؟ سوري يا حبيبي، مش هينفع. الولاد جايين بعد نص ساعه، في درس مهم لازم اراجعه لهم. انت عارف بقى امتحانات الميد تيرم قربت. عارف، بس انا ما يهمنيش اي حاجه، ان شاء الله بس ربع ساعه. ربنا يخليك ليا يا حبيبي، تسلم لي كلامك الحلو ده. بص يا قلبي، انت روح كده العياده وارجع لي بسرعه، هتلاقيني قاعده مستنياك زي البرنسس. اوكي، بس ما تاخرش عليا. اتفقنا، بس على حاجه واحده بس. إيه؟ شرط واحد، ان انت تدوقي السبرينج روز بتاعتي وتقولي رايك فيها ايه. انا تعبان فيها قوي النهارده. ايه ده ايه ده ايه ده؟ انفع؟ لا كده مش هينفع خالص. كده نفسني في الطبيخ. دي اقل حاجه. تسلم ايدك يا روح قلبي.